السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم إيمان من قناة مطبخ الفيروز وفيديو جديد. الفاصوليا الخضراء، الرز الحبة وحبة أو المحمر بطريقة جميلة وسهلة، وهيطلع معاكي بنفس الشكل ده، لونه ذهبي ومش معجن. وهنا الفاصوليا بتاعتنا متسبكة وشكلها جميل جدا وطعمها كان أحلى. طبخينها كده بطريقة ايه؟ بطريقة ماما بقى بتاعت زمان. ولسان العصفور والفراخ ده كان غدانا النهاردة. يلا بينا بقى نشوف عملنا الفاصوليا الجميله دي ازاي هي والرز. هنا هبدا اضيف حله على النار تسخن كويس، اضيف لها معلقه سمنه ومعلقه زيت، وابدا اضيف البصل بتاعي واقلبه كويس لحد ما ياخد معانا لون شويه، يعني يبقى لونه بدا يبقى بني بس مش قوي. هنا بقى انا ضفت الفاصوليا بتاعتنا مغسوله كويس، ابدا اضيفها على البصل. الخطوه دي حلوه جدا، بتفرق في الطعم، بتديها تشويحه كده وبيبقى طعمها حلو قوي. هنا بقى تفضلي تقلبي على طول عشان خاطر احنا مش عايزين الفاصوليا تبدأ ان هي تستوي منها فيها، لا احنا عايزين نفضل نقلب باستمرار. هنا ضفت فص توم مفروم، ويعتبر يعني رشة كزبرة ناشفة عشان تدينا طعم حلو قوي بس مع التوم. تفضلي تقلبي فيهم لحد ما ريحتهم تبدأ تطلع معاكي، وتبقى الفاصوليا معانا خلاص بالشكل ده، خدت تقلبتين 3 كده. ابدأ بقى اضيف لها الطماطم. مقدار الفاصوليا هنا كان نص كيلو والطماطم نص لتر. هنا ضفت ربع معلقة ملح، وضفت برضو رشة سكر. ولو عندك فلفل اسمر ضيفيه، بس انا ما كانش عندي، كان خلصان. هنا غليت معانا كويس، اوطي النار واسيبها تتسبك على نار هاديه. ابدا بقى هنا اعمل الرز بتاعي على ما الفاصوليا تستوي. هنا برضو ضفت زيت وسمنه. الرز الحبه وحبه الزيت مهم فيه جدا عشان يساعد معاكي على التحمير وبيديكي لمعه حلوه قوي. نبدا هنا بقى نقلب الرز بتاعنا لحد ما يبدا ياخد معانا لون كده بالتدريج، واحده واحده. ومن اهم عوامل نجاح الرز ده كمان يا جماعه ان مقدار الرز اللي انت هتحمريه يبقى قد مقدار الرز اللي انت هتضيفيه تاني ابيض. لو زودتي الابيض عن المحمر بيبقى شكل يعني مبيبقاش حلو، لان انت التحميره دي نفسها بتبقى مخليه طعم الرز اصلا ليه ريحه طعم تاني، لان ريحته بتبقى كمان ريحه مختلفه خالص في السوا. جربوا الرز ده بيبقى حلو قوي، خصوصا مع البسله مع الفاصوليا مع السبانخ، بيبقى حلو جدا مع الحاجات دي. نبدا بقى نقلبه كده كويس لحد ما ياخد معايا اللون الذهبي ده. اكون هنا بقى ضايفه غسله الرز بتاعي واضيفه عليه، واديله تقليبه كده على طول عشان ما يلحقش الرز اللي انا حمرته يلحق يعني ياخد لون زياده. بعد كده ضفت ربع معلقه ملح صغيره عشان تنشفه معايا وانا بقلبه. لازم تشوحيه شويه، مش اول ما تضيفي الرز تقومي ضايفه الشوربه على طول، هيعجن منك مش هيبقى حلو. شايفين نشف معانا ازاي؟ يبقى باللون ده. انا عايزاه يبقى كده بقى خلاص، ما يبقاش فيه اي، يبقى ناشف كده والاتنين متشوحين مع بعض. نبدأ بقى نضيف الشوربة بتاعتنا. كل كوباية رز عليها كوباية شوربة، بس مع الوقت ومع يعني ان انت بتعملي بتبقي عارفة مقدار الرز بتاعك، وبتبقي خلاص بتاخدي بالنظر يعني ان الشوربة تكون مغطية الرز، بس مش بكتير طبعا. بيبقى بتقلبي كده بالمعلقة وبتشوفي. يعني انا هنا كنت لا لسه يعني محتاج معايا تاني، زودت له كمان كبشة شوربة كده. بقى هسيبه يستوي بقى مع نفسه. هنا بقى غلي معانا، بيبدأ بقى ان هو يتشرب، تهدي النار خالص. بعد كده هنا سبته شوية ورجعت له تاني، اديته تقليبة عشان يستوي كله، من يعني ما يبقاش اللي فوق غير اللي تحت، لا تديله تقليبة كده خفيفة وعلى نار هادية جدا، وتسيبيه يكمل سوا. الرز لازم بعد ما يتشرب يستوي على نار هادية. وده كان شكله معانا كده بعد ما استوى. شايفين جماله وحلاوته؟ كل حبة زي ما بيقولوا الحبة بحبتها، مفيش مش معجن معانا خالص. وهنا بقى دي الفاصوليا الخضراء الجميلة بتاعتنا اتسبكت اهي. احنا عايزينها يا جماعة تبقى بالشكل ده، مش عايزة فيها اي سوائل، انا عايزاها تتسبك حلو قوي عشان الطعم ده هيفرق معاكي، يعني التسبيكة الحلوة هتفرق معاكي. نبدأ بقى نضيف لها الشوربة بتاعتنا. حاولي ما تزوديش الشوربة قوي عشان الطبيخ ما يبقاش خفيف منك، يعني مش هيبقى ليه طعم. ابدا بقى هنا احمر الفراخ دي معلقه كاتشب على معلقتين زيت، ابدا ادهن بيهم وش الفراخ وادخلهم تحت الشوايه. الكاتشب على فكره بيبقى حلو قوي، بيدي تسكيره طعمها حلو قوي، يعني بيفرق في الطعم شويه. وانا هنا كنت خلاص كده، ده كان غدانا، لسان العصفور والفراخ والفاصوليا الخضراء الجميله بتاعتنا دي، والرز الحبه وحبه. جربوه بطريقتي دي وهيعجبكم قوي. شايفين جمال الفاصوليا وحلاوتها؟ الطبخه دي كده على اصولها، زي ما بنقول كده زي الكتاب ما قال، الفاصوليا 10 على 10. متنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ودوسوا لايك.